السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير من اسكندرية، من سيدي بشر ومحمد نجيب. يوم جديد من أيام مترو اسكندرية ومشروع مترو اسكندرية. بنشوف مع بعض اللي بيحصل في منطقة سيدي بشر ومنطقة محمد نجيب. بصوا يا جماعة، اللي سمعته إن محطة سيدي بشر هترحل شوية كده شرقا ناحية كده قصاد شارع أخيل حميدة إن شاء الله. وبرضه محطة محمد نجيب هترحل كده شمال شوية، يعني لو دخلنا من محمد نجيب نطلع شمال شوية، شمال شارع محمد نجيب مش بصد محمد نجيب على طول. يعني الأول قلنا المحطة صد شارع محمد نجيب، التحرير شوية شمال تقريبا علشان النفق. وبرضه محطة سيدي بشر تحرير شوية شمال أو شرقا علشان برضه إيه المسافة تكون من محمد نجيب لسيدي بشر كيلو متر وشوية. يعني احنا عارفين المترو 21 كيلو متر، 20 محطة، ما بين كل محطة ومحطة حوالي كيلو متر وشوية عشان يحافظوا على المسافات ما بين المحطات إن شاء الله. زي ما شايفين قدامنا يا جماعة الردم لسه موجود، يعني هو اتشال شوية بس لسه برضه الردم ما اتشالش. الكاميرات ما بين محطة سيدي بشر ومحمد نجيب اتركبت. هنمشي مع بعض كده من أول سيدي بشر إن شاء الله لحد محمد نجيب. شايفين الأعمدة كلها ركبت الحمد لله اهيت، والكاميرات ركبت زي ما احنا ماشيين على مدى البصر في شارع ملك حفني. كل محطة إزالة المحلات، وصورنا مع بعض الإزالات بتاعت المحلات. تقريبا كانت أكبر حملة إزالات على مستوى الإسكندرية. كان في كده عشرات الآلات، الحفارات والكباشات والقدرات كان بيشيل المحلات ديت. بس شايف لسه برضو إيه الردم ما اتشالش، يعني ان شاء الله حبه بحبه هيتشال. يعني زي ما احنا شايفين قدامنا كده لسه الردم موجود. هو طبعا مش زي الاول، هو اتشال شويه، يعني هو بيشيلوا حبه حبه تقريبا. هو هيتشال بقى التبه العلويه وهيبقى مطريق مفتوح ملك حفني بحري وقبلي. مش هيبقى في بحري وقبلي، هيبقى طريق كبير جدا ان شاء الله من اول ابو قير لحد لحد وينجت ان شاء الله. يعني هنا في المسار العلوي المترو اسكندريه اللي واخد من ابو قير لحد الظهريه 14 محطه، هم كانوا 12 زودوا محطتين محمد نجيب وميامي. وعندنا المسار السطحي ما بين كفر عبده اللي صورناها امبارح لو فاكرين، دخلنا صورنا كده محطه كفر عبده من قدام بوابه نادي سبورتنج ورا مستشفى الطلبه ان شاء الله. دي محطه سبورتنج قصدي كفر عبده ديت عن شارع المهندس مصطفى كامل اللي هي ما بين الظهريه وسيدي جابر، دي كفر عبده. انما سبورتنج ما بين سيدي جابر والحضره ان شاء الله. هم زودوا كم محطه بقى في السطح، زودوا كفر عبده وزودوا سبورتنج وباب شرقي. صورنا الثلاث محطات، صورنا كفر عبده وصورنا سبورتنج وصورنا باب شرقي اللي هي قدام ميدان زويل. لو شارع ابو قير كده دخلنا كده شمال باب شرقي على زويل، نطلع كده ان شاء الله عند الحته اللي عند المستشفى هناك دوت. دي محطة باب شرقي، محطة سبورتنج قدام شارع قدام بوابة بالظبط قدام بوابة سبورتنج. محطة كفر عبده ورئيس الإجابر والظهرية عن ماشي مصطفى كامل تقريبا الثانوية اللي يعرفها يعني إن شاء الله. يعني بصوا يا جماعة هنا دي محطة إن شاء الله، ده موقع محطة محمد نجيب شرق شوية من شارع محمد نجيب إن شاء الله. بصوا اخر عمود اهوت واخر كاميرا قبل المحطه على طول. ده شارع ملك حفني، كل الكاميرات ركبت والعندار ركبت، لسه بس بيشيلوا الردم ان شاء الله. بصوا السور الخرسانه دوت او الحواجز الخرسانيه ديت بتاعت راسكم دي ان شاء الله موقع محطه محمد نجيب ان شاء الله.
الحته دي ما بين اخر عمود واخر عمود من ناحيه فيكتوريا دوت. ان شاء الله موقع محطه محمد نجيب، شرقي شويه شارع محمد نجيب او نفق محمد نجيب. هنا شالوا كل الرد وحطوا حاوز خرسانيه في راسكم ديت عشان تحديد موقع المحطه بتاعت محمد نجيب. هنمشي مع بعض كده لحد نفق محمد نجيب ان شاء الله نشوف ايه اللي بيحصل مع بعض كده. المترو يا جماعه زي احنا عارفين بدا في يناير 24 30 شهر، وفي كلام ان هو 26 شهر بس، يعني ان شاء الله على شهر 6 26 يكون التشغيل التجريبي للمترو ان شاء الله. شفنا مع بعض محطة العصافرة بتتعمل، شفنا مع بعض محطة الحضرة بتتعمل، كذا محطة شفناها مع بعض. كل ده متصور على القناة عندي. اللي عايز يعرف مكان محطة العصافرة يخش على القناة عندي يكتب محطة العصافرة يعرف مكانها. اللي عايز يعرف مكان محطة باب شرقي برضه يخش على القناة عندي يعرف مكانها. اللي عايز يعرف مكان محطة مصر يعرف مكانها. اللي عايز يعرف أي محطة من المحطات تقريبا هصورنا كل المحطات من اول ابو قير لحد محطه مصر ان شاء الله. ويا رب كده بقى المرحله الاهم بقى اللي هي هتعمل نقله كبيره في اسكندريه، المرحله اللي هي من محطه مصر للماكس، وبعد كده المرحله اللي بعد كده من الماكس لحد 21 ان شاء الله يعني يا جماعه. بصوا هنا قدام على شمالنا كده موقع محطه محمد نجيب، كل راتش اتشال والمسور اتشال والحاجات اتشالت عند الحفار اللي واقف دوت كده. احنا رايحين ايه؟ رايحين على شارع محمد نجيب ان شاء الله. وبرضه محمد نجيب بيتعمل كوبري على البحر ان شاء الله. اللي جاي كده من البلد هيطلع فوق الكوبري، واللي جاي من سيدي بشر هيطلع من تحت الكوبري ان شاء الله. برضه صورناه برضه على القناه عندي، اللي هيشوف كوبري محمد نجيب واخر تطوراته هيعرفوا ان شاء الله. ده موقع محطة محمد نجيب شرقي شويه شارع محمد نجيب. ان شاء الله برضو قريب زي كان وزير النقل مضى عقد مع شموئيل العرب وحسن علام علشان يبداوا في تطوير ترام اسكندريه، زي ما قالوا ان هي هيبداوا الشغل فيها منتصف 25 السنه دي ان شاء الله. يعني ايه ممكن بعد الثانويه العامه ان شاء الله يبداوا في الشغل بتاع ترام اسكندريه. هم عملوا مزايده او مناقصه علشان وعمل القضبان والكلام ده ان شاء الله هيبداوا فيها ايه على ان شاء الله على نص 25 هيبقى برضه في محطات علويه ومحطات سطحيه ومحطات نفقيه من محطه فيكتوريا لحد المنشيه ان شاء الله. يا جماعه الالات دي حته بالظبط ده موقع محطه محمد نجيب ان شاء الله. شايفين شالوا الدبه العلويه، الاسوار، شالوا الرد ومخلفات هدم المحلات. شفنا مع بعض يا جماعه برضه عن محطه الظهريه وبكوس، زادوا المحلات في البكوس والظهريه، وشالوا الجراج بتاع سكه الجاز، وفتح شارع كده ما بين شارع الاسعاف وشارع سلمى ليلى. شايفين هنا قدامنا محطة محمد نجيب، محطة محمد نجيب إن شاء الله يعني. هم هنا شالوا الردم اهو، يعني في ردم اتشال وردم ما اتشالش. شالوا حبة ولسه حبة، بس الناس ترمي زبالة برضه، ما اعرفش برضه الناس خايفة ترمي زبالة. هنا بقى دي الحتة ديت أول بعد محمد نجيب على طول. موقع المحطة بتاعت محمد نجيب ديت.
واشوف لكم برضه من جوه من جوه مسار المشروع، نشوف ايه اللي بيحصل جوه مسار المشروع. ده من الناحيه اليمين عند مسار مشروع المترو. احنا كده بالظبط قدام شارع محمد نجيب ان شاء الله. ده عند نفق محمد نجيب، شارع محمد نجيب. الشارع ده بيطلع على البحر، لو مشينا كده فيه على طول هنطلع على البحر ان شاء الله. شوية هوا جامدين بس في الشارع وانا بصور، فعاملين كده هوا في الموبايل صح. ده نفق محمد نجيب وشارع محمد نجيب. ده نفق محمد نجيب. وشارع ملك حفني كده لو مشينا على طول هنوصل لحد الفكتوريا. برضه هي لان ركبت والكاميرات ركبت او لسه بتركب كمان. شكرا يا جماعه، يا رب دايما بخير وسعاده. في بقى الشير واللايك والتعليقات ودعم القناه والاشتراك في القناه اللي ما اشتركش وتفعيل الجرس كده عشان يوصلوا كل جديد ان شاء الله. شكرا يا جماعه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كنتم طيبين يا جماعه، العيد خلاص فاضل له 17 ايام ان شاء الله، بكره اول ذي الحجه. كنتم طيبين يا جماعه، كنتم طيبين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السلام عليكم. لا صعب انا مش هنا هناك.